هي زغروتة عرسه على أي حال، لكنه عرس الشهادة، فأحد المواعيد التي حددها لزفافه كان يوم استشهاده. أجله لأكثر من مرة بعد استشهاد قريبه محمد القطري قبل شهر. استقبلته أمه وخطيبته شهيدا، ورغم هول الموقف على سماح فهي استطاعت أن تتحدث بضع كلمات. كان متمنى الشهادة، كانت شخصيته كتير حلوة، طيب وحنون كتير، عصبي شوي بس لا يعني حنيته غالبة على الإشي ومحبوب من الكل. عيسى القطري شاب في 22 من عمره، كان ينتظر زفافه خلال أسابيع. رصاصة في الصدر أطلقها جنود الاحتلال قنصا جعلته شهيد فجر آخر أثناء مواجهات مع الشبان في مخيم الأمعري برام الله أثناء اعتقال أحد الشبان. طلع من دارهم بدون ما حد أهله يعني يعرف، يعني صار مواجهات من قناص طخه على القلب مباشرة. وهو مفروض عيسى يكون عرسه 10/9 اليوم، ولكن تأجل عرسه لأنه ابن عمه استشهد في قبل شهر. قام جنود الاحتلال بقنص الشهيد عيسى القطري بشكل مستهدف وبشكل مباشر، ومنعوا سيارات الإسعاف من الدخول إلى المخيم بهدف إسعاف الشهيد. وبقي شهيدنا ينزف لمدة نصف ساعة وأكثر إلى أن يعني استطاع الشبان أن ينقلوا شهيدنا إلى يعني مستشفى رام الله، ولكن بعد أن فارق الحياة. في ظل استمرار جرائم الاحتلال رغم أطروحات سياسية جديدة تقدمت بها السلطة الفلسطينية لعملية تسوية جديدة، يرى البعض ضرورة لحراك سياسي مغاير يقوم على ضمان محاكمة الاحتلال. مطلوب من السلطة الوطنية الآن أن تقدم كافة الجرائم التي ترتكبها إسرائيل لمحكمة الجنايات الدولية، وخاصة أن شهيدنا اليوم هو شهيد شاب تم قتله بدم بارد وبقي ينزف لفترات طويلة ومنعوا الإسعاف من أخذه إلى المستشفيات. يجب أن يكون هناك موقف واضح وجازم من قبل السلطة الوطنية للتوجه للمؤسسات الدولية. وطالما بقي الاحتلال تبقى جنازات الشهداء في الوطن، ويبقى الشاب الفلسطيني مدافعا عن أرضه مرسلا رسالة المقاومة في كل أرجاء الوطن. جهاد بركات، فلسطين اليوم، من مدينة البير، فلسطين المحتلة.